ايه ده؟ زيتا كده. Came down to the wire a little bit though. Zeta Division, some big beams coming. Let's go. And I think there's one way to describe how they played that. They just used brute force and walked it down the middle. I mean, to be honest with you, I feel like they just took advantage of the composition that they're bringing. You know, I've heard mixed comments on Buster in the meta, but I just think when you pair all of these brawlers together, you have a top frag with a lane of Rico. I think this is a strong composition here, and I think it's something that might be able to get the job done. الشعب جوه لسه. خمسة شيبسي. اهو 2 جوم اهو. يلا. الستريم شغال كويس يا رجاله. الستريم شغال كويس. ما بعتش. عايز اقفل بس الاضاءه اظبط دنيتي. استنى. Power up along the way as well, so going to be able to do more damage and a bit more HP along the way. There's the hypercharge. Now he's going to be frozen solid on the spot. Bobby cycles it out as well. Gero's going to be the next target. Gets the super on him too. Instant freeze. Meow defending well, but he's on it now as well. Slipping and sliding, can't move anywhere. And STMN reclaim control. This is how STMN have to play this composition. They have to have area control and they have to pick one brawler at a time and focus it. You saw immediately Bobby finds the matchup on Naha'aai, gets the super freeze, gets the easy lineups, and Garo's gonna have to recover his assault too. Sands and Meow have been fighting all set long though. They're gonna be trying to get a piece of the action here as Garo is forced to get some assistance there under the strong player in Sands, and all of a sudden Zeta Division looking a little. اليوتيوب العلقي ما بعتش اشعارات بس يلا مش مهم. شبابنا العزيز النهارده ماتش نار يا جدعان. حاجه كده في منتهى العظمه والجمال. اول ماتش بنبدا باستامينا وزيتا، فريقين في منتهى العظمه والجمال والقوه والاوف. بشجع استامينا صراحه، انتوا عارفين كده يعني، بس بدايه زي الزفت يعني ما شاء الله. الناس بتخسر حرام، ف بدايه زي الزفت يعني. انا خايف عليهم بس حاسس الكومب مش حلو يعني. مستر بي ده ما تلعبش ولا مره امبارح، مش حاسه البكايه كويسه يعني قدام مثلا مستر قدام 8 بت فاهم، فبدايه مش كويسه. السلام عليكم بتاع شعار يهز القلب. فين يا اسطى اليوتيوب ما بعتش اشعارات؟ اليوتيوب ده قايل، اليوتيوب العيلي ما بعتش اشعارات بس مش مهم يعني، شويه والرجاله تيجي يعني. اوكي بدايه زي الزفت. انا مش متضايق بس ان شاء الله الرجاله هتقوم دلوقتي وهترجع يعني مثلا بص 8 بت شايف ريكو ده كمان واخدين الباستر. ده باستر ده امبارح ما كانش بيخسر تقريبا. باستر ده ما بيخسرش المفروض. انا عارف ان زيتا هتكسب استامينا يا عم. تفق من بقك يا عم، تفق من بقك. ان شاء الله يكسبوا. هو ريكو بس ريكو كان بكايه غبيه يعني، قصدي ذكيه قوي مش ذكيه يعني. المفروض ما كانوش يدولهم ريكو. الو عامل ايه ملك براول؟ كويس. المهم دخلنا يا اسطى. ادخلك فين يا عم؟ مياو جاب 9 كيل. مياو هايج. اكيد ده ريكو. Are you excited about the two؟ اوكي ايه ده 2 بس؟ مش مشكلة. انا نسيت اصوت على فكرة امبارح، فبصوت لايف يعني معاكم. نسيت اصوت خالص. حلو الماب ده. زيتا بتلعب فيه حلو قوي، واستامينا بتلعب بتهج يعني، بتبدا بتفكر فيه قوي. هما يخسروا من سوء اختياراتهم للبراولر. مشكلة اصلا بما ان انا بتفرج على سانس كتير. سانس ده ستريمر برضه فاهم، بيعمل ستريمات حلوه كده، اللي هو ناحيه الشمال ده. بتفرج على بوبي بيقعدوا يتريقوا على بتوع اوروبا، بيقعدوا يتريقوا عليهم يا اسطى.
بس اقل ناس بيتريقوا عليهم هم بتوع زيتا صراحه. يعني في برضه كودرياس برضه نفس الفكره بتاعت امبارح، هياخدوا جيل برضه تشوف. يلا جيل ياخدوا جيل، ياخدوا ناني البان، ياخدوا بايبر بقى، بوني مثلا. بوني عندك بروك شغال 8 بت حتى برضو ايه بما ان كورة بان. شاك شاك انا اول مرة اشوف تشاك على فكرة النهاردة. لا لا لا، مين يا حويس اللي هيفوز بالبطولة السنة دي؟ هنعرف النهارده. هو هنعرف بكرة مش النهارده، بس اقول لك من المستوى هيبان النهارده، لان كله لعب امبارح وشفنا المستوى، والنهارده الباقي هيلعب وهنشوف المستوى. لولا بس تشاك دي مصيبة، معرفش هم اكيد هم عارفين حاجة زي كده. المفروض او جي كده يفكر كده ويبدأ بقى. انت راجل بقيت كوتش قد الدنيا. تصويت يا حبيبي فين يا عم؟ انا مش شايف حاجة. زيتا دول كانوا ريبلاي توتم قبل سنة. لا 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 لا، ريبلاي توتم من زمان هم نفس الفريق. المياو وجيرو ناوي كانوا فريق اسمه كريس كلان السنة اللي فاتت او اللي قبلها. كانوا لعيبة درجة تانية الصراحة، جم بطولة العالم اتنفخوا اول مرة ومشوا، محدش اهتم بيهم. ولكن السنة دي يعني ايه ما شاء الله مستواهم نط جامد يعني، حاجة في منتهى العظمة. كريس كلان اللي بيتابع يقول لي كريس كلان. نايس خضير معايا اهو. كويس. لو استمع خسر هدخل انا اكمل. لا ان شاء الله يا اسطى. استمنة تقيلة، اتقل. زيتا تقيلة جدا يا جدعان، انتوا مستغربين ليه؟ ده اكتسحت اوروبا، انتوا بتقولوا ايه؟ بس استمنة برضو اتقل. بس اتقل خد حاجة نضيفة. بس ممكن زيتا تكسب الجيم ده، انا مش عارف. المهم فاكرين حد كان حاضر الستريم بتاع امبارح؟ لسه البرتقال عندي. السلام عليكم. وعليكم السلام. 1 في 3 نايس. انا جاي في نهايه الجيم والله. او بي جي لسه انا لسه فاتح ستريم ولسه الماتش في الاول. بعدين ما تنساش ان استامينا بوتنشال ريفرس سويب، يعني ممكن فاهم يعودوا. ابتدى الماتش 8 بت. لا يا ربي. سانس اللي بيلعب بيه هو كويس ان هم معاهم كورديليوس قدام تشاك ده، يعني اي حاجه تقول الو. ماشي خدوا قتلوا. خش بقى حلوه دي يا زار. بوبي بيعاني يا جدعان، حد يلحقه. رجاله بوبي، رجاله بوبي الو. رجاله اللي تحت اللي تحت طبعا. المدفع سانس بس ما يموتش. كسبوا وحوش، كسبوا تقريبا يعني. وحوش ودي اخر طلقه انتهت يا باشا. وحوش يا باشا. صح للاستامنا. انا مصوت لنافي مش تلعب النهارده. انا مصوت مش فاكر والله. الاستامنا برضه انا ما صوتش النهارده، انا صوتت بعد ما الستريم بدأ. معرفش هيدوني ال100 ولا يقول لك لا ده الواد ده علق. Yeah, it was a little bit of a game of chicken, right? You saw that Zeta Division were in the middle of the base race and said, oh, I don't think we're going to come out on top on this one. We got to turn around. And I think at that moment, it was really the زور 2 versus 3. بوبي البوب مات. البوب مات. اوكي البوب حط بوب واخد البطء فبيعاني الاضرار.
جيسي حلو والله ضد يخرب بيته الجيرو. ايمو حلو قوي. ايوه كده ودي خش دغدغ. ده اشمل يا سانس. حط البتاع. حط البتاع. يا لهوي ده رجع تاني. يا ربي. بوبي مات. روح تاني. ماشي. ضاعت صح؟ ماشي كويس انه مات. زار طلقة كمان حلوة بس هيموت. لا مش هيموت. بيقول او عندك يد يا بوبي. ناوي قتله يا دي المصيبة. ايوه كده يا بوبي. ده اشمل ما تيجي ام الخزنة. ده اشمل الله عليك. يا نهار اسود. خد 50% من الخزنة. اقتل مياو. ما قتلهوش. شيت. حلوه دي. في اداء حلو قوي من منهم الثلاثه. من كله. عاش السانس. اقسم بالله يا ابني انت وحش. هي دي اللي هتكسبهم. سانس بس ما يخسرش زار ما يخسرش ليه. روح يا مجروح. كسبه. روح يا مجروح. انتهت. امام اللعبه يا باشا. مين تدعم اكيد استمنى. امام اللعبه يا باشا. مين النهارده موجود؟ يا شباب اللعبه اتفرج وشوف. I mean, we talked about it pre-draft phase, right? It was hard to get nitpicky at all. Matchups, check. Defensive option, check. Perfect matchups in the Zeta division, check. I mean, it just felt like برتقانة دي صعبة قوي. بوبي فشخ نفخ 200 الخزنة حرفيا. هم ادوا له فرصة برضه خلي بالك. عاش والله. لولا برضه يعني بص زار كان متماسك جدا. يعني عمل اللي عليه ممتاز. بوبي الدنيا كانت صعبة عليه شوية بس لولا المرتين اللي خد فيهم الخزنة دول. وسانس دافع كويس قدام تشاك. يعني في كام مرة كده لو ما كانش دافع كانت خلصت. يستاهلوا. اتفضل معايا بالله عليك. مش باين اصلا صح؟ 10 جنيه برتقان قعد معايا 3 ايام. يعني هوريك شكلهم. مين ده اللي عمال يسيح ده؟ هل السؤال ايه؟ فين السؤال؟ ايه ده؟ انا ما اعرفش. انا كتبت اي حاجه. انا ما لحقتش. Yeah, back-to-back sets where Meow's just simply putting up numbers. A phenomenal player and showing up on the big day. But again, خدتش بالي والله. انتوا اللي خليتوهم what they needed, and I think the fact that Zeta Division really felt like they had a couple players piling them on just reflects how good the offense was from STM in there. In a mode like that, that is so important. As we move forward on to Ring of Fire, I think Zeta Division are really going to have to reflect on that. You know, you can be confident in your strategy, but against the sometimes you really got to think through. الناس عايزة تاخد الهايبر تشارج. Countered by some of the best dudes in the world. Maybe we should think differently. Maybe we should play into the matchups. There's a lot to juggle in this draft phase. I think we're really starting to learn that on set number 3 here today. Well, Ring of Fire and Hot Zone will be a mode where one of them will move ahead once more. It's going to be الماب ده بيض قوي. depending on who will go to is the question. Blue going to be absolute fiend. بلودي توتر جدا. Instantly by the team who doesn't have that first pick and more than likely along with Charlie.
Lose a must ban for me here. He was the #1 played brawler yesterday, a top 3 ban yesterday, and this mode is somewhere he can absolutely shine. His super covers the entire map. Now we add into the mix that his hypercharge can freeze. اذا طلع لي هايبر شارج جاكي بحس في اللعب يا عم انت لاقي اي حاجه يا عم. Piling up kills for teams if necessary. Gray a good shout to me as well. I think Gray is a very slept on brawler right now, and especially بام بقى ها في ناس كده بقى بتحب بام هنا. Quickly in the mid there, Gray is somebody that can allow you to do that. Pam going to be our first overall selection. I think a very safe and square pick. I love it for pick #1. Yeah, great pick, and as you say, #1 pick. It's kind of the smart decision. You've got to go for something safe, something that can't really be countered that much. Yes, it can be countered, but it's always going to have legs no matter what match. ممكن close range جيسي long range spray. البت القناصة دي اسمها إبل. ممكن تارا. Need to try and counter it out, but also need to think a bit further down the line as well. I like the Rosa band from both sides. I think that's very solid as well. But Colette is one of the brawlers that does counter Pam. Still, جميلة كولت دي. جميلة قوي. best brawler on Ring of Fire, kind of just a counter brawler. I think this is a pretty solid pairing. امبارح لعبت كنت بلعب جيم باور ليج خدت كولت ضد في نفس الماب ده ضد بام وبوكو خدت كولت بس خسرت الماتش. ده يهيل وده يهيل كان الموضوع معقد. بيل حلوه بيل ضد كولت حلوه. مستر بي برضه هم معجبين قوي بمستر بي ليه مش عارف. معجبين قوي بيه. ممكن ياخد باستر مثلا. باستر انا شايف باستر مثلا او اي حاجه اجريسيف بقى. اجريسيف كومب ده ضعيف في البتاع ده. كارل يعني كويس ان لسه في ناس بتحب كارل يعني. You know, I look at this STMN comp, it just looks so diverse. It looks really solid to me. I like the way that they've shaped up. ماكنتير ماكنتير حاولي شوف تاكل يا زلمه اعمل لنا جوله في فطاري. والله يا اسطى لسه بفطر باكل برتقان زي امبارح. خلاص دي اخر برتقانايه. بكره ان شاء الله هجيب يعني كبشه كده من الفواكه وعينها جنبي. بصراحه كومب اكتر مع اللي تحت يعني. ولكن نتمنى نقول ان استامنا تكسب. مين اللي بيلعب حلو بوبي بيلعب بيل كويس. جار مات من كولت. لا يا راجل ايه ده ايه قله الادب دي. عجبني قوي ان هم لسه بيختاروا كارل يعني. ماتش حلوه دي حلوه دي يا ولد يا زرزور. لا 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 دي زي الزفت بقى. لا يا اسطى لا يا اسطى انا مش معجب. الدخله دي مش كويسه خالص. ماشي جامده دي البوب جامد. اوف يا دين امي. ده شمالهم ده شمالهم. ماتش كده مستحيل. بريدكت غلط قوي منهم. يا دين امي ده كارل ده شمال الدنيا. والله كويس ان لسه كارل بيستخدم. لاست بيك دي مقرفه. ماشي قتلوا حلو. ممكن والله ممكن. حلو ده جادجت ده جادجت جرو ده جادجت. لا واو واو والله يا جماعه فيها جماعه فيها حلو ده سوبر. هي لا انا بموت
يا نهار اسود. Unbelievable here. What a close call. I really thought STMN were going to be able to clutch that up, but the boys over in Zeta Division, ice in their veins, show up when it matters most for a set number 3. STMN أنا حزين. on their back heels now. مش ممكن مش ممكن مش ممكن مش ممكن. حرام. يعني مش عارف اقول حرام ولا حلال ولا مش عارف. حتة سوبر بس هايف من كارل ضيع كل حاجة. عاش يلا زار يلا قتله. عاش يلا. مين اللي بيلعب بالبام ده؟ فاجر فاجر الواد اللي بيلعب بالبام ده. استغفر الله العظيم يا رب. يا لهوي. حلوة دي. اسرق الامو من اهله. حلو على فكرة مكان تغيير غيروا المكان التورت يعني تعبان. ماذا بعد يا ناو؟ ماذا بعد؟ مش تقتله يا اسطى؟ ده بيهيل 1100. انت بتقول ايه؟ لا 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 يا ابن اللعيبه يا بوبي، انت وحش يا ابن اللعيبه. لا الشباب في الفورمه برضه. ومين اللي بيلعب بكارل؟ كارل جيرو غبي قوي بكارل. ماشي كويس قتل واحد بس. Yeah, I mean, Meow did a great job there to deflate some pressure. Turret coming in, Garo's gonna use that flying hook forwards, join Naui on this right-hand side. اضغط. Gets him killed rather than doing anything. اقتله. Garo's gonna be able to sweep in. لازم يموت جيرو، لازم يموت. عاش مات بس عاش سانس برنس برضه. And they're walking away with the lead. بكات كولت فظيع. لا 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 يا ابني عملتين كده. ده بكا ايه؟ تفجير وتدمير. بس على فكرة حلوة التغيير ده يا ولد. حلوة دي يا ولد يا زار. على فكرة ناوي متعذب، ناوي الجيم ده متعذب. ايوه انت عايز تعيد تاني ها؟ لا خلاص بقى يا روح امك، هي كانت مرة وانبسطنا وقلنا عاش وسقفنا. انا ما سقفتش على نفسي، هم اللي سقفوا. بص في ابداع في ابداع. انا عاجبني السنس مبدع الصراحه بالبام بتاعته وال مبدع. اللي خارج بره الجيم شويه هو اسمه ايه ده؟ الواد ناوي اللي هو ستو خارج بره الجيم خالص، فاهم؟ اخره بس ياخد نسبه كده ويقعد يلف حوالين الهوت زون وخلاص. الهوت زون لازم يموت. عاش وحش فدول له طلقه ويجيب سوبر. طلقه واحده وهيرخم عليهم جامد قوي. حلو ضيع التورت بتاع السرعه ده. خلي بالك كزار هيجي يقتلك. هيضرب جادجت. ملهاش حل دي يا جدعان، ملهاش حل دي، ملهاش حل. احيه ماشي شغال كويس. على فكره يا جدعان جيرو غبي بالقرن يعني، مش غبي ده اللي هو حاجه وحشه. الحمد لله زر ما ماتش. في الفيديو اللي عملته بتاع الماتش بتاعه كان هو بيلعب برضو بكارل كده في مره يعني، كان تفجير وتدمير بس. تورت جامد قوي. ايوه طير دي. ايوه بس بقول لك ايه، جيرو لسه معاه جادجت. مصيبه دي. هيطير البتاع يا ده، انت مستفز. لا ما ماتش الحمد لله. مات. هاش يلا يا زار. هاش لسه معاه جادجت. ودي حلوه دي. تعالوا برضو جيرو. ارحمنا بقى ده انت زهقتنا يا اخي. ما هو لو جاب سوبر هتبقى مصيبه. لا اساطير يا عمي، استامنا يا جدعان. انتوا بتقولوا ايه؟ استامنا. فين اللي كان بيقول استامنا هتخسر وانا مصوت للزيتها؟
توبز ولك يلا، توبز ولك. وحوش لعب اسطوري، لعب اسطوري. خرع على زيتها ليه يا عم؟ خرع عليهم ايه؟ ما هم وحوش اهو. 2-1 لكل اللي قلل من استامينا. ما تقللش من تيم كان ماسك اوروبا وتيم ماسك امريكا. دول دول قارات عظمى ودول عظمى بتتنافس مع بعض. احنا بقى مالنا بقى الموضوع. just not getting the percentage overall for the side of Zaytovic. Here it is. Look at this. I thought the Pam turret was going to kill him as well. I thought he was going to die right there. فكروني يا جدعان والنبي عشان انا خدت كوبي رايت امبارح على اليوم الاولاني. انا خدت كوبي رايت امبارح. بخليني الحق. يعني ابقى لما تيجي اغنيه ابقى اشيل الاصوات عشان بناخد كوبي رايت عليها، مع انها اغنيه موجوده في بطوله العالم. انا مالي كوبي رايت يا ماكن؟ ترمي الاغاني يا اسطى اللي بتبقى موجوده في نص الاعلانات دي. هتلاقي كده ايه بعد كل ماتش او بين في نص الستريم كده هتلاقي ايه حطوا لك اغنيه فاهم ملهاش اي 60 لازمه، زي اغنيه مثلا اللي هي بتاعت الباد راندمز دي. احنا خدنا عليها كوبي رايت السنه اللي فاتت. حويس مين احسن، ترايب ولا ستامينا؟ والله الاثنين اقوياء قوي. ولو انت متابع من سنه او سنتين او ثلاثه التيمات دي كانوا في بيف بينهم. النور قطع. كانت ترايب ساعات بتكسب، ستامينا ساعات بتكسب، فاهم حاجه؟ فانت ما تقدرش تحدد برضه. Zaytovic can quite easily get two. That's the thing. It's so close between these two teams, but we're heading into knockout out in the open. Should slow down the pace after that one. Give me and Kenny. هو السؤال اتفضل يا عم، ليه ما يطلع النتائج؟ يا ابني اصبر لسه. الإجابة تنساي. أيوة أي حاجة تنساي. تنساي؟ هو كان في سؤال ما خدتش بالي، استنى بفتح. teams have been so darn good this year. Some powerhouses in the Brawl Stars universe, and STMN one away from starting this group stage off 1-0 here after coming off a semi-finals performance in Worlds last year. And Meg is somebody fierce right now. This is a brawler that when talking to players, they really like having this for the mode because of how much HP Meg can bring to the table. If that storm starts to close in, heavy firepower, a lot of health points. And guess what? Even if you take down the big robot, you still got مركز مع البرتقال اكثر من الاسئله يا عم. الهايبر تشارج بيروح ويجي انما البرتقال والصحه ما بتروحش وتيجي. حويس التيمات بياخدوا الميتا القديمه، ده حاجه كويسه. ولنا كده نشوف الماب ده اوت اوف جوبن. Yeah, Bobby and Zara are two notable sharpshooters with the Piper over the long history of Brawl Stars. بتتلعب هنا فعلا من فترة يعني. It's good on this map. I think they're looking for some high damage here. Maybe some other brawlers to keep in mind as well. And I think that might have been part of the influence for why they banned Nani. جين مثلا؟ لا جين إيه؟ But it's a good brawler on this map. They are really good at using it. Why the heck not, right? Gray doing his little dancey dance. Gray قدام ميج مش أحسن حاجة. We've seen it in the past, and I'm sure we'll see it again now. Zaytovic back over to them for the next couple of picks, and then STMN will have the final say in this draft. Out in the open is the map. We'll see if Zaytovic choose to continue this kind of aggressive stance on it, I feel, rather than play a bit more of a sharp shooter. And try contest against this Piper. Yes, Nani's banned out. It's going to be very difficult. We still got some on the map. أنا مش مقتنع بمج قوي يعني. أنا عارف إن هم بتتلعب هنا كتير قوي. جين. حلو مش قوي برضه، مش حلو قدام جراي وبايبر بالذات. مستر بي ممكن تصدق ممكن، بس صعب قوي مستر بي يتلعب في ماب زي ده. هنجيب تورب بالعافيه. هل ياخدوا تيك؟
لا. seconds left to make it. فنجة It's going to be the Brock. بروك Knew that it was kind of still looming. The long range can فنج break the بنس wall, ها؟ give them a bit of a لا مش فنج. advantage in the start, and especially if you can get Meg a bit more aggressive, give her a bit more of a chance to get forwards, then I think it's a solid pick. You know, with that wall break, send her straight through. But STMN definitely going to have something to ممكن say. الثرور I wonder بقى. if STMN get aggressive here. I mean, I see Brock, who's a ممكن little bit of a الثرور أو squishier فنج. brawler. Gene, who doesn't deal the best with brawlers up close in the face, and that's exactly what they're going to do. They're going to go with a Buster here. They also have the deflector يعني as خدوا well, so if tank. there are incoming rockets, projectiles from Gene, or if it's just the heavy firepower of Meow on مش عارف. the Meg. هو يعني بستر هنا كان بيتلعب Buster can زمان. really help with that. So I think two very different compositions, but I see بس them الله in يكون في both. عونه بقى. Well, STMN can close it out. على فكرة بستر مش بالخطورة قوي هنا زي باقي المبات. باقي المبات انا معاك كود زون و هنا انت ما مش قوي يعني. ممكن ينط من ناحية الشمال او ايه ده الاتنين كسروا؟ هما الاتنين كسروا ازاي؟ gadget that we don't always see. He's going to be throwing down the grand piano here, trying to get hey, في هاكس Hero making a nice connection as well. So it's going to be STMN a little bit on the defensive here, as Sands already has a super charged up. Well, here he is then. مش حلو السوبر ده خالص. شفت استبستر؟ يعني ازاي؟ الدنيا مفتوحة برضو، بس يجيب سوبر وفاهم. بوبي خلي بالك ممكن تموت. لا يا بوبي غلط المشي اللي انت مشيته، لان هو حشرهم في نفس الحتة، كان المفروض يرجع من الناحية الجاية. بس حلو زار جاب سوبر. ممكن ايوه صح قلت لك ممكن يشغل بس كسبه. زار جاب سوبر تاني. Bobby going to be able to pick up this round for STMN as they close things out in the fog. تقول لك ينط على ميجي طبعا مش هينفع ولا جين، بس عنده فرصة مع البروك. جين ده جين قريب من الشدة. ماشي حلو ده، حلو ده اضرب اي حاجه. شده زار العم نط. ازاي يا جدعان؟ هي التي بي اتعملت بس هو ما مات. يا جماعه حد يرد عليا، هو التي بي اتعمل بس مات. And it was Naui and Meow who now are able to heal up. Bobby just doesn't want to feed these supers, retreats back into the gas and accepting defeat in this round. I think that was really strategical from him too. And yeah, Gray did end up having a teleport there. I think was trying to get away, get in, get out situation. But هويس في رابط دونيشن لا. A 1-1 in our very opening game of set number 4. Rocket Rain ready to roll from Garo here. بس مش عايزه يتسرع، فاهم؟ لو اتسرع هتبقى مصيبة. ما عايزين يعملوا نفس الحركة، فاهم؟ يحاولوا يزنقوه. مياو طبعا بيظبطها بالظبط على اول ما الشيلد يخلص يسحبه، لانه بيعملش بوت. شوف بستر ما عملش حاجه. عكس. مش احسن حاجه ان زار يلعب ضد ميج خالص، محتاج اكتر من 7 شوطات عشان يجيبه. سانسي ايه ده سانسي لف عليهم. اضغطوا اضغط ده خد بوزيشن حلو قوي. اضغط بقى ايوه هيج. لا ايوه وحش يا زار زور. And how close it was as well. I didn't even see يا ربي. I'm not sure how he went down, but it was obviously استنى لو خسروا يبقوا متخاذلين بصراحة. ايه ده؟ انا حاسس مش هقول لك سانس، بوبي لازم يجيب شوتات اكتر من كده. العيال بتاعت اوروبا بتدوتش حلو الصراحة برضه، بيدوتش بطريقة مختلفة. ايوه كده يا
كنت لسه ايوه يا بوبي جابوا زار لقطوه بالجين ضربة جين الضعيف. Now he just pinching around, working towards that swing that deals so much. And Bobby not able to do too much winning the spawn, so chooses مش عارف ايه ده. ماشي بوبي خد مساحة اهو. Looks to let loose on the left, going for the more open space as a sharpshooter. Now he just establishing dominance on this right hand in. لا يا بوبي ما تسنوش نفسك. Now going to try and walk it forward as well as Meow gets the pull off. Bobby forces a super out. The get out of jail free card is now going to put him in a 1v1 situation. Now he has the HP going to walk it forward. The fog closing in and Bobby knows the inevitable. A little heart as he goes to the grave. One more for the heavily desired set number 5 for بس انت معايا فريق انا مع استامنا. Against STMN, a long road for them to close this one out. And Zeta looking strong. Rocket fuel comes through, breaks up some of that grasp, but at the same time, you see a homemade recipe not really doing too much. Gadget used by Nawi getting that rocket rain on the left. It's a shot onto Sands, but not a lot of return on that. Sand's going to be moving forward to try and find this for Zara. That was a real difficult situation for them. Keep in mind, Bobby with no super to get out of this. He's going to be moving to the left. Now a pull going through as well. Sands throwing at the block. حلوة دي. حلوة دي. زرع قفش. يا وحش. يا وحش. يا ولا يا ولاد اللعيبة. شفت ضحكوا عليهم دول كانوا يعني احنا كنا فاكرين ان هم دول ضاغطين. ضحكوا عليهم صح. كل واحد استغل الميكانكس بتاعت البطل بتاعته. جيم بعيد بقى شوية عن السوبر صح؟ بعيد بقى. شوف كم باك عظيم. لا اتقل بس اتقل. احنا ما لسه ما كسبوش. خلي بالك ها بروك مع سوق. لا يا رب كانت هتيجي. يا لهوي الزر دمه ناقص. اضغط. ايوه قفشوا زر قفشوا. حلوه دي يا ابن اللعيبه. لا انتهت. ساعدوا. لا مش هي. وحشه قوي دي. مش عارف زر اتلخبط ورجع بالتليبورت ولا لا، ولا هو رجع عشان هي ال100,000 قصدي. هما يعني حرام. سنس متوتر. لا سنس مش متوتر، بس هو الجيم صعب على باستر قوي. صعب شوية يعني 2-2 اهو. كرة القدم اللي هيكسب يكسب، انتهت. اللي هيكسب ده في الأول خالص، دي أول راوند. دي هكسة قوي. نفسي أعرف بوبي مات ازاي هنا. دي اللي فيها ابداع. ابدعوا. يعني بوبي ما اداش قوي بالكبايبر، وميج ده ابدع اللي هو ناوي ابدع يعني، وزار برضو ابدع. صعب. البراول بول اسوأ مود للستامينا. احي لا انت بتهزر. بالعكس يا عم بيعرفوا يلعبوا كويس في براول بول. ماشي لاست جيم هنشوف الدنيا ان شاء الله. استنى بيقول لك which player will be competing at their first event ever WF. ايه WF دي؟ سانس طبعا. سانس. Yeah, two very different looks at the competitive drive of these two teams, and it's all going to come down. الله خدنا هدية. Final. يلا مصلحة.
We've got Super Beach on the way, some brawl ball action going down, and I can't wait to see how it all unfolds here. Well, this is the game. The set. بوبي نفسه قال ماشي، هم قايلين كده بالفعل، بس على ارض الواقع هم جامدين برضه يا اسطى، ما تقلش منهم. بس زيتا احسن ممكن والله في الكورة. هي جوائز للتيم الفائز. هم دلوقتي بص، هم دلوقتي بيلعبوا على النهارده اليوم التاني. اليوم الاولاني نص الفرق لعبت، واليوم التاني نص الفرق التانية بتلعب. هم في المجموعات لعب امبارح المجموعة الأولى والتانية، والنهارده التالتة والرابعة. المجموعة فيها 3 فرق، واحد بيمشي واتنين بيتأهلوا. حلو، يعني من اليومين دول في 8 هيتأهلوا، بس في ال8 اللي هيتأهلوا دول هيروحوا يلعبوا اليوم التالت اللي هو بكرة في براكت بقى كده محترم، ثمن النهائي، ربع النهائي، لا ربع النهائي ونص النهائي والنهائي. فهمت حاجة؟ بس and they're gonna have to feel really good on Super Beach here as the bands come in. There's gonna be a Dynamite band, Shelly, Maisie, of course, and no surprise on the other end. You could tell that Zaya Division had that first pick because no Charlie, no نبدأها no مثلا Rosa, هنا؟ STMN shutting any idea of that down. نيتا مثلا؟ No surprise نيتا for it تبقى بداية؟ لا. Maisie's really been making a huge impact on the meta at the moment, and it's banned out as well. Shelly going to be along with it. A couple of hypercharges on that side, a couple of hypercharges on the STMN side too. ممكن بيني Zaya برضه. Division with this first pick, and I love it. Bit of Sandy. Sandy is so good in the brawl ball meta as well. Keep in mind too with the gadget, you immediately put an enemy to sleep. So if you're on the goal side, في بارلي، في باستر هنا بقى فتاك. شيليبان on your hand, so they're going to take advantage of that utility. Plus the fact too, it's ممكن نيتا بتلعب حلو قدام ساندي. Your faith in this in a set 5 makes a lot of في sense. بارلي ويلو. It really does. I mean, the plays it can make with the sweet dreams are just beautiful. They really are, just shutting people down in the goal mouth and scoring that goal. جيسي. Willow going to be the return pick. No Dyna? Okay, we'll pivot. We'll take a different throw. Why not? I'm interested to see there it is. I was wondering if يا دي Cordelius makes an البيت. appearance. I feel like grabbing this on the 2-3 turn makes a lot of sense to كورديليوس me. موجود. This is another brawler that I don't want to call it a gimmick, but of حاجة course تقرف. it's similar to Sandy, نيتا right? نيتا You put هياخدوا somebody to نيتا. sleep and get a لا goal. نيتا ايه يا اسطى؟ Cordelius الو. can remove any factor he wants at any given time. Make a connection, take somebody to shadow ممكن right جراي. in the same front as well. Can mind control an enemy ستو brawler. You جراي. can literally have a self score like the good old days, Trav, just from a نيتا. Willow super. So I'm really curious to see if باستر. the Zeta Division side responds with a thrower like Barley. ستو. Instead they're going to go with Stu, but they got one more decision to make. Yeah, I mean, Stu, you know, he can break down those walls with the breakthrough, so even if they don't go for a thrower, there's going to be a way to break through and get rid of those walls so the Willow هيلعب لين ستو ولا ميد؟ should like to, and I'm sure STMN would love that Willow to dominate. ممكن Score سبايك some goals, but Zeta Division's last pick should be coming through shortly. او باستر Gonna be something pretty solid, I imagine. STMN still أو seems to be نيتا. lacking a mid though, so gonna have to go for that. I think you can play Stu through the mid, you can play it through the lane, so see the Buster come in though. And I mean, against the Cordelius, it's tough. حلو It's a tank الباستر. into a Cordelius, you know you're not gonna be having a nice ياخدوا ايه بقى time. يكونترو؟ But I can't help but feel like Buster's always ياخدوا always ميد so هم، good. لسه هياخدوا Yeah, ميد. I feel like Buster's just been consistent Mid, lately too. I really like the spike matchup originally for them, but like you said, that's not necessarily a traditional mid for the side of STMN. So I think this is going to be a tough decision overall. I think throwing Cordelius جيل مثلا؟ enough range, especially if you let جيل ايه؟ Stu loose, it's going to get really tough for you. سبايك؟ لا They're سبايك those لا. supers. Now, of course, too, by picking this brawler, they have a wall break option, and it's going to be check. Jackie. We've يعني actually مش هيلعبوا seen ميد this أصلاً. weekend for some brawl ball action. احا مفيش ميد ها؟ Jackie actually مفيش might be ميد a pretty عندهم. good shout here. Against the Buster. قال لك ناخدها من قصير. يعني كده اللي هيلعب ميد مين بقى؟ مفيش حد. مفيش حد هيلعب ميد. ميد يعني مفيش حد حتى رينجه اعلى شويه، هما يلعبوا ستو ميد والتانيين مش هيلعبوا ميد. ممكن ايه كورديليوس كده يقعد يهبل كده ولا لا؟ كورديليوس مين؟ محتاجين كورديليوس. ممكن جاكي. كورديليوس واقف كده. بوبي هيجيب مياو. كان غلط بقى ان هو يخش. ويلو كده كده ايه هترخم جامد. ويلو ميد ما ينفعش يا اسطى، ازاي ويلو ميد؟ كسر يا لهوي، ده معاه اللونج داش. يا دي القرف، يا دي القرف.
احيه يا عمي، ضيع السوبر سنس. دود دود داد. ماشي حلوه دي يا زار. مش تيجي. ماشي كويس كويس. زار لازم يرجع. رجعوا جامد ابن نياو ضحك عليهم جامد. فيها يلا يا رجاله تقدروا. هايبر تشارج جول. احا ضيعوا الجول. ضيعوا الجول بس جابوه. ماشي عارف لو ما كانتش دخلت تبقى مصيبه. هايبر تشارج كويس ان هو ما ضيعهوش. سنس بيعاني شويه في الميد. ودي داش من الميتين امهم. حاسبه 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 حاسبه. غلط غلط غلط. اتقلوا وحوش. والله العظيم وحوش وحوش. بس الجيم صعبه قوي. البث شغال من امتى؟ 45 دقيقة. يا رب على الصعوبة. يا دين ام على الفتحة الجامدة جدا. تقتله. عاش عاش. اتقل. لا يا اسطى بوبي شكله ما بيلعبش البطل ده كتير. يا دين امي يا جدعان على الفتحه. يا دين ام الفتحه مثاليه للاسف. اقتلوا. كويس يلا سانس. كويس يلا سانس. وجيرو برضو بص بيلعبها صح خالص. على فكره ممكن لا غلط دي يا زار. غلط باينه قوي ان لسه. هايبر تشارج تشمل 200 جول. بيضيع وقت. اقسم بالله بكايه فجره. دخل خد اسمه ايه ده صح؟ ايه تشمل جول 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 جول. يا ولد اللعيبه يا ولد اللعيبه يا ولد اللعيبه يا ولد اللعيبه. اقسم بالله اساطير. اقسم بالله. فين اللي كان بيتريق عليهم اول جيم لما خسروا؟ جامد سانس برضو اسطوره يا جدعان. انتوا بتقولوا ايه؟ لا عايش وبكايه الجاكي قرفتهم جامد. بص بتوع اوروبا كره في عينيهم. مش كره بقى خلينا نقول حزن مثلا او مش زي بتوع ايه الهنود امبارح وكوريا ولا الصين. خسروا والصين قاعدين مبسوطين. مين الاحسن واحد؟ سانس لعب حلو. روح انا اروح سانس. ميو لعب جدا كويس. واسمه ايه ده برضه؟ واسمه ايه؟ جيرو لعب كويس. على فكره لسه هم برضه ما كانوا شكلهم ما كانوش متدربين قدام جاكي. يعني واضح قوي يعني واضح ان هم بص اتقفشوا كتير. وساندي هتعمل ايه قدام حاجه زي جاكي؟ فاهمني؟ فان هم لقوا البكايه دي
هي دي اللي كسبتهم. لو كانوا جابوا اي بيكات تانية كانوا هيخسروا وش. وحتى ان تيم استامنا اخر بكايه المفروض اهو انا خدت 200 اهو. البريدكشن از كوريكت. انا كده مفيش ولا توقع عملته غلط، ولا توقع عملته لا بتوع امبارح ولا النهارده. المهم كنت هقول لك يا اسطى المفروض ان اخر بيك يجيبوها ميد، فلا جابوا حاجه بقى اللي هو لين برضو، فهم غيروا في الاستراتيجيه على حسب اللي ضدهم. فدي يعني احصائيه خطيره جدا هم عملوها يعني، بس عشان تعرف ان هم مصحصحين كويس. لو ما اخد ساندي يعني مش عارف ما بحبش انا خدت كتير. ما بحبش انك تبداها كده ب لين. Well, actually, I was incorrect. Sense. Let's go. He made some great plays. He made some really, really solid plays. Almost بحب هو لابس ساعتين ليه؟ انت ليه يا ابني لابس ساعتين؟ في ايه؟ المهم ما بحبش زيتا الزفت بعد ما سايتتامبو تنساي مشي. بالراحة بس يا عم، انا معايا 1422 بالراحة بس. سيبك من زيتا دي خالص، زيتا دي منظمة، انت مالك بالمنظمة؟ يعني هو احنا بنشجع امتى بنشجع منظمات؟ احنا بتوع لعيبة وفرق، ملناش دعوة بمنظمة زيتا، منظمة مش عارف ترايب، احنا ما بنشجعش منظمات، احنا بنشجع لعيبة او فرق. يعني 3 لعيبة متجمعين مع بعض دول نشجعهم مهما روحوا. ان شاء الله حطوا مثلا في فريق اسمه خرا هنشجعهم برضه، فاهم؟ بس فما وريني كده. بص هو في سؤال امبارح جه السؤال ده، وكان ده كان الاسم البازار سيركس. ده ايه؟ هو احنا في الموسم 21 ولا 22؟ to kick off the day. Yeah, Zeta Division have to make a turnaround here. This is going to really dictate how this final match goes. We haven't had a situation yet where we've had a tie of 1-1. Obviously, the tiebreaker rules for that. But as CMN, if they win, حاويس ورينا اختياراتك. انا ما اخترتش حاجة، انا لسه بختار اهو معاكم. ما عملتش التوقعات امبارح، بعملها قبل ما الماتش يبدأ، فاهمني؟ نون هتفشخ زيتا ممكن. بصوا شايفين ناونز يعني الفريق ده اصلا من جنوب امريكا، ظهر فترة كده. هي دي الاغنية، هي دي الاغنية يا جدعان، هي دي الاغنية اللي فيها الكوبي رايت. اقفل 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 يا عم، ناقص عرب. بوبي اهو، ده سيمانتك زيمانزك هنشوفه برضو النهارده. ده اسمه ايه؟ الواد ده تشارلي او تشينو. تشارلي او تشينو. المهم انا بقول لكم ناونز ظهروا من شهرين كده في اوروبا، وده الواد الكوتش بتاع اس كي. ظهروا فتره كده في اوروبا الشهرين اللي فاتوا وابدعوا، يعني كسبوا بطولات كتير خلال الشهرين اللي فاتوا، فيهم عيال حلو قوي. زيتا برضو ما تقللش منها، مش عشان استمنى كسبت، استمنى فوق الجميع. خلصنا. ف مش عارف، ما اصل انا لو قلت ناونز يبقى زيتا هتمشي احيه، اللي هو زيتا هتمشي من اول يوم، ده تبقى مصيبه. انتوا هتعملوا ايه؟ زيتا جدعان، ناونز جدعان، ناونز في الشهرين اللي فاتوا فشخت الدنيا، فشخت ميتين الدنيا. التيمات الاوروبيه اسكيت نفخت منها، وريبلاي توتنهام كله.
فاير كرو. روح يا مجروح، روح يا مجروح. نون يلا على الله، على الله. ربنا يستر بقى. زيت 80%. العيال شكلهم الناس بتحبهم على فكرة جامد برضه لسه، يعني الحب موجود والتقارب مفهوم. الناس انتوا بتحبوهم ليه يا جدعان؟ زيتا دي منظمة، انت مالكش دعوة بيها. بيقول لك ان ويتش سيتي ان براول ستارز دبليو اف اس بينينج هيلد. معرفش يا اسطى ايه ده كلها. هي في بولندا. انهي مدينة بقى معرفش، بس ممكن نقول كوبينج. ايه ده؟ خلينا دي كده، حاسسها مدينة. 49% بس غلط. كل الناس حست ان هي مدينة بس غلط. نايس. المهم نفتح الصوت. Yeah, I mean, I was really impressed with them in SPS season 4. You know, they took things very عندهم seriously. Sometimes طريقة it's لعب boot camp a بنت week, 2 weeks لذينة. before مين they دول؟ practice, they get ناونز؟ into the time zones. يسطا These guys ناونز hunkered down and they won a فيهم lot of فاير matches. كرو قديم أوي، الواد ده قديم. وميني بيكا برضو قديم. مين تاني؟ كان مين التالت برضو بتاعه؟ ولاد موتيب. موتيب برضو موتيب ده رايق، هيعجبوك. انا مختار ناونز ضد ستامينا. لا انا هختار ناونز ضد ستامينا. هقول لك بس استنى، خلينا بس نخلص اهو. موتيب بيكا فاير كرو. على فكرة ده ماتش هيبقى فاجر لو انت ما تعرفش بقى. لو انت ما تعرفش ده ماتش هيبقى تدمير وتفجير. شوف لي يا بتاع. يا باشا بدل ما تختار امبارح، ها بدل ما انت بتسأل بتقول الفوت فاجرين، الفوت فاجرين صح؟ طب تعرف ان ناونز كسبت فوت، كسبتها باكتساح. يعني لو فوت ولا ناونز هختار ناونز. يلا اتفضل يا عم. on this roster and a strong mentality that ensures that this team has been able to regroup and get ready for this matchup. And their opponents now. العيال دي مظلومة يا جدعان، العيال دي ممكن تعمل حاجة والله. العيال دي مظلومة وحلوة بجد والله. يعني انا ممكن اشجع زيتا الماتش ده، فاهم؟ لان العيال دي اتظلمت كتير اللي هم بتوع زيتا دول. مش معقوله برضو السنه دي يتظلموا تاني. معلش عندي 340 نقطه، اوصل 1000 اليوم. تقدر. انا وصلت امبارح 1000 لوحدي. ينفع لسه نصوت؟ انا لسه مصوت، انا لسه مصوت زيك، بس اول ماتشين خلاص راحوا عليك. يعني انا لو زيتا كسبت بجد هنبسط، فاهمني؟ لانها اصلا لو خسرت هي كده مشيت، هتمشي. يعني يا رب انا ليه اكسبي يا زيتا، اكسبي. الشباب دي يا جدعان اتظلمت جامد. راجع تاريخهم من سنه 2020 هتلاقيهم كل سنه بيحاولوا والدنيا ما بتجيش عليهم. فلحد ما الدنيا مش الدنيا، لحد ما ربنا اداهم السنه دي والناس بدات تاخد بالهم ان الناس دي موجوده. ما حصلهمش نصيب، ولكن خلينا نشوف. عم الناس محدش اتكلم عن كسبرو هتلعب هيبقى فاضل ماتش تاني بعد ده، وبعدين هنخش بقى في ايه، في عم سايتامبو بقى واسكي ومعرفش مين التيم التالت. فوت. يا نهار اسود، ده احسن ماتش النهارده. فوت ضد اسكي، ده اهم ماتش النهارده. شباب هسألكوا سؤال بما يرضي الله، مين كام واحد عامل لايك؟
ولا واحد ولا واحد عامل لايك. انزل بفكرك بس انزل اتك على الزر اللي تحت ده. انا نسيت انا كمان. انا عملت لايك. طب والله انتوا اساطير. انا ذات نفسي بنسى. يعني انا ساعات بخش اتفرج على فيديو يعجبني جدا وانسى موضوع اللايك ده خالص. الا بقى ايه لو جيت في اخر الفيديو كده لقيته بيقول لي ايه لو عجبك الفيديو حط لايك. اقول له ماشي عجبني اعمل. بيفكرني بس. لايك للامر. لا يا عم. مسي على فهد يا حويس. احلى تحيه للفهد. لسه مش عارف اعمل لايك عشان الاغاني. اغاني فين؟ انا ما بعتبرش بصراحه براول ستارز دي فيها اغاني يعني خالص نهائي. لانها اغاني اصلا لا تؤثر على المشاعر ولا اي حاجه. هي بس معموله عشان ما تخليكش تمل. يعني تخيل تلعب لعبه من غير ما يبقى فيه ساوند افكت واغاني. ما حدش مهتم بالاغاني. يعني هل في اغاني دلوقتي؟ انا مش سامع اغاني. سامع ما فيش اغاني. انا لما الاغاني بتيجي بعمل لها ميوت عشان الكوبرايت. ديناميك ايه ده؟ وايه اللي بياخدوه ده؟ حلو. شايف الثقة بياخدوا الديناميك على طول. فريق زيتا غبي لدرجة غير متوقعة. لا اوكي. ترى ممكن ياخدوا ايه؟ ساندي. Sandy going to be a very solid shout here as well. Again, in a mode where kills are the only things that matter. The Sweet Dreams gadget, you put the enemy to sleep, you line up some shots. Those حاجة aggressive. حاجة aggressive. جاكي. جاك. can get you across the canal, which is obviously a big feature on this map. Not to mention too, you can جاكي. أكيد مش باستر. جاك. and do some real serious damage. Peck is going to have his wits about him here because at the drop of a hat, راح باستر. Zeta Division could be all over Nouns, and so they bring. هويس نقطي 560 في امل. طبعا هتاخد كتير يعني. لسه هويس صاحبي اسمه احمد موسى تعبان نفسيا وعايز فيديو يفضل. انا شايف شاكي كان هيبقى احسن بالذات اللي لسه عامله في ساندي وايه تاني واللي عمله في جاكي هيبقى احسن يعني. بس عادي هما بقى ليهم وجهات نظر. جاكي بيشد برضو واخد بالك بيشد بالجادجت دي فدي حاجه مفيده. ابتدى الماتش. البث بتاع البطوله هيخلص امتى؟ اتوقع قدامه شويه يعني محترمين. يعني ممكن بعد 4 ساعات مثلا 4 ساعات ونص كده. حلوه الشده دي. ماشي شغال. حلوه دي يا فاير برو. اوف على السلو. حماهم. يروح بقى يرخم عليه بس نو. بص نو اسطوري. مياو ما يعديش. مياو لو عدى مصيبه. ماشي جيرو ضيع حي. ساندي احد قتله. الو Now there, I think goes for the TP. Pekka will fall, and this promotes Motep into throwing up a montage to back away. يا نهار اسود ده فاير كروم بدع. The Dynamite turning up in a big way. بس بقول لك ايه لسه فيه. هم ملزوقين في بعض حرفيا. البتاعة دي مقرفة قوي. Meow survives. Now he moves up. They're shooting behind their back. They're walking it forward. They have their bodyguard Motep leading the way. And somehow throughout all of it, they're surviving. But now he wants a piece of the action here. Low HP. ايوه. يزنق شوية يتأهلوا. ضيع الهايبر تشارج. بيكا دخل يضغط شوية. رجع. لا قتلوا. لحظة بس يا جدعان دقيقة نفهم. فاير كرو لو مات انتهى. هياخدوا. قتلوا. يا نهار اسود يا جدعان. ده الديناميك. as Nouns Esports hit the 20-star threshold. Love that from Nouns. It's a move
ده هيك بشوف الواد مبدع الصراحه. لسه الماتش ما خلصش، ما تقعدوش تقللوا من ذاتها. الناونز عمك، ما احنا عمالين نقول لكم ناونز لعبت في اوروبا نفخت الدنيا الشهرين اللي فاتوا، بس اتقالوا بس. ضاعت ال اوه ماي جاد دمه 12. لا مات مات. والله الباستر اسطوري. اوه قتل نفسه بالباونس. قتل نفسه بالباونس تاني. برو. هيموت. عمل له ستان. اوه الدنيا بدأت تتحسن. غلط انه ياخد ساندي. كان المفروض، لا خلاص كده انتهت. ده حظ ده. احد جابه. لا خلاص. تعبان اليوم زيت. لا مش تعبان. حظهم حلو برضه البت. وإذا بالهايبر تشارج عملتهم تبطيء وقتلتهم باللعب الصح. الاتنين يقدروا يكسبوا. غلط. حلوة دي يا بيكا، بس هيموت. استنى غلط برضه جادجت غلط. يا ابن اللعيبة يا جدعان. التليبورت دي هي نص اللعبة، نص الماتش بالنسبة حلوة الجامب دي. تعاش. يا لهوي كان هيجيبه، بس هم كسبانين. بدأ يبقى فيها شوية. حلو السوبر ده. خلاص الماتش خلص. زيتا كسبت. يا الله. خالص صح؟ خالص. قوة قوة التليبورت فظيعة. تليبورت وروزة نوت صعب. الجيم الاولاني هم ما اعتمدوش على التليبورت الصح. الجيم التاني والتالت ظبطوا التليبورت قوي، فخلاص انتهى بقى. وادي الاجهزه بتاعتهم الاسطوريه. ده ماسك كتاب بجد. ايه ده؟ I bet Brew. برضو فاير كرو ده سوبرات كتيرة. العيال قلبت برضو. مين قال ايه؟ لا لسه بشجع اللي مسوتهم عشان نقط بس. يا اعمل زيي. بشجع في الماتش عكس اللي انا مصوت له.
They played that strategy very well. I think that was a very unique way of doing things. You know, Zeta Division has 3 different brawlers, very unique, very diverse in what they bring to the table. But they didn't necessarily have to stay together. They could all use their designated roles, and Nouns very insistent upon playing it as a team. بص هو مهم ان احنا نشجع زيتا، مهم جدا. لانهم لو خسروا الماتش ده هيطلعوا بره البطوله خالص. بس في حاجه دلوقتي، لو ناونز خسرت وراحوا لعبوا ستامينا وكسبوا، يبقى ايه ده؟ ايه اللخبطه دي؟ المهم Revenant. Not only has Zeta Division gained a lot of information about their opponents, they've also got themselves on the board early. Yeah, I think it's big that Zeta Division win this, especially ليش اخترت ناون؟ والله ناونز جامدين برضو. انت مش مقتنع ليه؟ اقتنع بقى يا اخي، اقتنع. مش مقتنع ليه ان هم جامدين؟ ما انت بيه لو متابع، بس انت حافظ، انت حافظ اسم، بس حافظ اسم، حافظ اي حاجه فيها زيتا ديفيجن تك عليها. Our next set will be double swoosh. It's time for gem grab, and it's a map where we've seen obviously countering the bushes be a huge part of the strategy. Griben. Griben. We've seen teams bring Amber into روزابان. success, I feel. So there's definitely going to be a situation where لا روزابان كده كده يعني دي اساس. First brawler I thought of, I said no. الأغنية. Let this one slide again, right? With all the bushes on the map, the hypercharge in the mix too. Rosa. بعد ايه يابا الأغنية خلصت؟ No Charlie allowed here. استغفر الله العظيم يا رب. هناخد كوبي رايت زي امبارح. انا عايز اكتب كده كلمة، اكتب اغنية، اغاني. اكتبها ازاي؟ so devastating right now. So expect to see her locked away pretty much straight away. Yes. So Zeta Division. Oh, the Rosa. روزا ايه ده؟ انت شفت روزا مفتوحة؟ Is she getting through? This time it's Nouns clapping. They're the ones that get it this time. We get the big طب هم اغبياء بقى يا اسطى. Again, the second most banned brawler yesterday. تقصد ان زيتها مش قوية؟ لا ازاي الكلام ده؟ لا لا يا ابني والله العظيم، الفرق اللي قدامك دي يعني هما كام فريق؟ 12 اقوى 12 فريق في العالم طلعوا هنا بالروح بعد عذاب ومجهود رهيب. فاهمني؟ هو مش جابوا 12 فريق ويلا دول مناوب ودول مش، لا في تعذيب حصل. ميزي دي اغرب بكايه هنا. ميزي هنا غريبه. Not sure if Nouns feel the same way. We're going to find out either way. Mazy is actually a very powerful brawler right now, and I think to the casual fan like myself at home, you know, we don't necessarily understand the presence of Mazy. It's something that Ark and I went back and forth at when we casted SPS as well, but Mazy had a 67% win rate yesterday and was the second most picked brawler, and my boy Gale. امبارح اتلعب هنا برضه. There are maps where I like him, and this is one of them. And something like Kaboom Canyon. ياخدوا حاجة عشوائي زي الترتورة. But the visibility he brings, the طارة. slow down, the twist, there's just so much, or the spring ejector for that too. He's got good utility and can often be a threat into those, you know, tanky brawlers. That's definitely a case to make for him on Kaboom Canyon. The spring ejector getting you back into Mr. the center B. of the map really quickly was something that a lot of teams lent on heavily. Here in double swoosh, Benny. Perhaps not something that these teams are really looking to Jean. leverage to the same degree. Jesse. Here for now, and again, a Kaboom Canyon pick we've seen from quite a few teams. حلوة بقى تتلعب مؤخرا في الميد، يعني كان الأول بيتلعب بيني جامدة قوي يعني هنا. نيتا روح نيتا لا. بس نيتا بتتعذب شوية من جيل. روح لولا، روح أمبر، روح سبايك. خلاص هما اخدوا سبايك عشان ما يلعبوش نيتا، عشان ما يلعبوش نيتا. Absolutely, really dependable. Of course, that life plant in a pinch can add a heck of a lot of value unless you're going up against a penny, of course. So definitely something. روح البريمو يلا. And of course, we've seen with hypercharge. By the way, 3 hypercharge brawlers for now. So they've made it pretty clear how they're trying to play Brawl Stars this weekend. But yeah, obviously, just having that availability, the raw stat boost plus those extra effects. I mean, the 2.0 turret for Jesse is definitely not something to sniff at here. So the Cordelius is the last pick here. Now, if you're Zeta Division, what are you looking to really do or answer
الميتا رخمة أوي يا جدعان بصراحة يعني. الميتا رخمة شوية يعني على النهائيات. يعني تخيل مثلا، لا رخمة تخيل تبقى روزا هي الميتا يعني أحي يعني. كورديليوس جامد قدام اسمها ايه دي روزا، بس برضو روزا هنا كفاليو أعظم. ابتدى الماتش برضه يا جدعان. هنا ميزي ما بتتلعبش، انا عمري ما شفتها بتتلعب هنا الميد، فالموضوع صعب قوي قوي قوي. تيم وايب الله اكبر. Not starting this one out strong. Very interesting layout off the beginning too. They sent 3 to the اوكي عملت دوج ماذا بعد؟ يعني انت مش شايف ميزي هنا، مش شايفه بتضرب فين. My goodness, Zeta Division have to collect themselves awfully quickly because this is going to go from bad to worse. It's already feeling pretty oppressive now. Hypercharge, Spike, super used there. Pekka really overextended on the left-hand side. Gave Firecrow the chance to accrue those 8 gems. سيد تامبو يلعب بعد شوية، أنا نفسي أشوف سيد تامبو. مات. ماشي حلو قوي السوبر ده. خرج جد. خسروا الكنترول جامد. ماشي ماشي. قتلوه؟ بتهزر. احي. ادي يا باشا البطل اللي جايبينه عشان يكاونت. مات برضه. ما يعرفش ما يعرفش. ما يعرفش. ادي يا باشا هم واخدين كورديليس عشان يكاونتر روزا، وبرضه ما كاونترهاش برضه. وروزا راحت قتلته وقتلت صاحبه وخدت الجواهر وعملت سوبر وكسبت الجيم يعني. ده يا باشا هاو تو كاونتر روزا سنة 2023. جيل ساعد روزا. لا استني انت معاكي جواهر وانا مش عارفه اجيبك. خدي زقه بعيدي عني عشان تعيشي. لا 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 مياو بيعاني عمال ده في جديها. حلوه دي الدنيا دي احسن. مش قوي السوبر ده، مش قوي ضيعه كان مهم. فاير كرو كده ضيع الجادجتين. حلوة دي. اوف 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 اوف. كسبوا الجيم ده. الشباب اللي فوق متوترين شويه برضو. ايه ان هم كسبانين اللين الشمال ده يعني. جيل اخيرا هايبر تشارج بقى. ايوه ضيعه. هو خوفه بس هو وتره جاب له سكته قلبيه فمات. ناوي واخد اللين الشمال وكسبانه بكل اريحيه وده غلط. اللين ده لازم ما يبقاش مضغوط كده عليه. ضيع البتاع ده بس هيقتله. روح يا اسطى روح له هو يا اسطى. المفروض كنت عامل حلقه هذيك المفروض. ماشي يا اسطى. انا بقول كان المفروض هو يبقى عامل حسابه ان هو هيطلع على الجيل على طول، لان الجيل ده السوبر كان مضيع السوبر. المهم الدنيا بقت احسن يعني ليه. ضيع السوبر مياو. وادي اخر جادجت. خد الجمايه. الماتش بقى دنيته اسوأ كتير. بيكا بقى شوية الدوج بتاعه بالسرعة. جاب سوبر. مش هيعرف. لا مش هيعرف يقتله. هيقعد يرخم. هيموت قدامهم بالظبط. بس خلاص خدوه.
هتطلع يا دين امي يا جدعان. يا الله شايفين على حرام. حرام والله العظيم. هو كده الماتش خلص ولا 1-1 مش واخد بالي. عاش ضغط يا جدعان. العيال دي محطوط تحت ضغط جامد. العيال لسه خسران من ستامينا. بيلعبوا شرفي اصلا. لو خسروا اوروبا هتتهان، لان كده خلاص هيقول لك بقى ايه، اي فريق في اوروبا بس يقعد يعمل شويه شبحانه على بتوع اوروبا، بعد كده يجي في بطوله العالم يتنفخ. تبقى قاعده عامه. And kill there, a drag to the Shadow Realm, and the matchup that they're looking for here, a Cordelius into a tank matchup as Firecrow's dealing with things up top. Cordelius الجيم ده احسن شويه. survives, a light plant goes down, keeps Motep alive, but nonetheless, it's Naui with 5 Jim. مو بس ما لو ناونز عايزين يكسبوا لازم اللين الشمال ده صح كده. ارجع بيكا هيضرب عليك وانتوا ماشي. جيسي حطت المدفع الرايق. خد اللين. مش حلو ان هو ياخد اللين ده خالص. جيل يعني ايه خد تضعيفات كتير بس بسبب طريقة حاجاته، يعني دايما بيبقى حلو هنا. موتيب السبايك لازم يرجع. ده بيعكسه. الحق ده بيعكسه. هو ما يعرفش على فكرة ان هو عكس. عارف عكس هما كمان. صح كده. بس غلط. يا دين امي لحقوا في اخر ثانية. موتيب هيموت. خلاص انتهت. ايه ده 9-10. انتهت ايه يا عم؟ ولا انتهت ولا حاجة. يا نهار اسود. يا نهار ابيض على التنفس الصناعي. اضغط يا موتيب شوية بالسبايك بتاعك ده اي حاجة. يا دينا من الجوهرة. خلاص انتهت. المرة دي بقى انتهت بجد. يا جدعان. بصراحة يستحقوا. لعبوا اصح. ناونز قعدت تهبل كده فاهم. كانت متوترة جامد. يلا 1-1 يعني ماتش عملاقين بيضربوا في بعض. ولسه على فكرة الماتش الجاي ستامينا ضد ناونز برضه هيبقى جامد. بكون متخيل ان الماتش هيبقى سهل على ستامينا، وستامينا البوب ومش عارف ايه خالص. سبايك ملوش لازمة هنا. ليه تقول كده يعني؟ Unfortunately, with a deficit of 2-0, it's tough to win a set against any of these teams. Nouns previously won this match. شكرا يا اسطى على هذا مش شايف. ايكيوس ساكس. ايكيوس سيستم مش ساكس الصراحة. الماتش الجاي ايه؟ سيف زون. لا ده هوت زون. يا رب يبقى دولينج بيتلز. ايه اصعب مجموعة يا اسطى؟ اتوقع المجموعة انا شايف دي لان الثلاثة اللي فيها اساطير. والمجموعة الجاية برضه الصراحة. بس المجموعة الجاية عندك اسكي وعندك فوت
يعني اهو فريقين عشق، وعندك السايتامبو بقى ورجالته. How did Stamina Esport qualify for last chance? Now he's sizing up his opposition here. We're hoping to get in the head of Now's Esports as they have to be starting to feel the عم الكل لا division slowly but steadily. انا اكتر ماتش نفسي اشوفه اسكي ضد ستامينا. لا عشان لما ستامينا بيقعدوا يعلقوا على اسكي، يعني بيقعدوا يشتموا عليهم جامد. لك او بي وات ار يو دوينج، فاهم؟ يقعد بقى السنس ده يا جدعان. انتوا لو بتشوفوا الاستريمات بتاعته يعني هو يبان ان هو كيوت بقى، وده او يعني ده تحس ان هو مش مهتم بيها، فتحسه شاب متبهدل كده. لكن هو عارف ايه مزفه كده يعني. هو مجمد تحسه خارج من جنج. ماشي. في روزا. لا خلاص بقى احنا زهقنا بقى. خد يلا ستو، يلا خد ستو يلا ده برناردو ستو. خد لو مثلا. You know, we have Lou, all of those make a lot of sense. Immediate response though is Colette, who does have a hypercharge, does counter tanks, checks both boxes. We've seen a lot of Colette in the previous series as they tried to get value out of that against STM. A very close fight indeed, but Bobby really undid them with that bell pick. So وممكن تروح سترور برضه. بس خلينا في بان. وفي جيسي برضه يا جدعان، هتبقى جامده قوي. جيسي بان روح يا مجروح. ده دول بقى يقدروش ياخدوا بام دلوقتي، الدنيا هتبقى صعبه قوي. ما يقدروش ياخدوا بام خالص. And they're going to go ahead and play a little chess, and they're going to go ahead and select this brawler, knowing that one, it's really good into their first option. It's possible that, you know, Meow first picks that Colette just to try and dissuade Nouns from picking up a Pam, for example. But they themselves, Nouns, they ban out the Buster, and Barley makes another appearance here. Bit of a niche pick, but very powerful on dueling beetles. B, of course, for a very powerful side lane. Big fan of what Nouns have started with here. هياخدوا حاجة بتكسر. المفروض. They now have a long range threat, somebody that's going to do well into Colette. They have a thrower هيبقى شبح. that's going to do really well into both of these brawlers, especially considering there's an indestructible wall. هيبقى شبح. ايكيوس شكرا على الممبرشيب. انتوا عجبكم الصورة المضحكة اللي انا حطيتها دي؟ ضحك صح؟ كيرو مبروك يا عم على الجفت اللي اداها لك. Comes from long range play, and then you have like a pseudo phase shifter, of course, in that disengage. You just have so many options there. We see the rules are picked up here. This indicates to me an aggressive tendency for Zeta Division. هو كانوا فاهم هم عينينها للاخر، واخد بالك؟ يا حويس البطولة ولا مانشستر سيتي وليفربول؟ لا اكيد البتاع ده. ايكيوس سات. انت عايزني اقولها؟ قول انك عايز ناخد كوبي رايت. ماشي يا عم، تسلم على الجفت للشباب. Pekka with a rattled hive here just to try and put some pressure down on Gero. Sharpshooters matching up in that left lane and Firecrow trying to control as much ما معهمش حد يكسب. يا نهار ابيض يا جدعان. ماكنتير انتسب. ماشي يا ماكنتير. يا اسطى كنا متفقين الاول ال10 تجيب طبق كشري، دلوقتي يا عم مش هتجيب طبق كشري، ممكن تجيب كيس كشري. عارف انت الكيس ايكيوس خرا. تسلم انا مش هقول بقى سات، اقول خرا مكانها. محمود الدسوقي كريزي راكون فوق. ماشي يا اسطى ماشي يابا. الرجاله عجبها الصوره في قاعده عماله تنتسب.
هو الماتش ده خلصان شكله. موضوع ان هم معهمش ولا اي حاجه تكسر البوش، وروزا واخده حولت الماب جايب 4 جادجتات، فاهم؟ 4 وقاعده تتمشى، كسبت بالكومبو. شايف الكومبو ممكن يعمل ايه؟ حاجه تقرف. مش هي مش هي مش هي مش هي مش هي. That was the strongest showing we've seen from any team in an individual يا دين game اهل على today. That البيض. was domination from a Zeta division. الماتش ده خلصان. Looking fierce right now. And I do think that the Nouns esports composition looked good. It's fine. It makes sense. ايش But at the end of the day, المفروض ميزي those الاقوى. sneaky لا last لا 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 second Rosa يا ابني، was بص so بص انا هقول لك على good حاجه. because it's ميزي just gonna sit there. يعني It's a هي free شارب punch is شوتر، somebody like Barley, even though he may not get touched by Rosa, بتبقى he's حلوه لو fine. الدنيا He's مفتوحه certainly not giving شويه، enough damage into the واخد high بالك؟ HP roll. انما هي في عشب، بتجري بعشب، في عشب محطوط. صعب صعب. هم بيحاولوا. يا ابن اللعيبه يا ابن اللعيبه يا فاركو. انا بقول يا رب يا رب يعني يكسبوا القرف ده. هيزقها على ايه؟ هيزقها على الحيطه. A trap on the right hand end as well. Pekka left hand long lane going to be leading here, but Zeta division. مشكلة مشكلة بارلي حلو في الكنترول قوي، بس مشكلته ان هو وحش قدام التنكات قوي. الواد شايل. حلوه دي، ده جت عليهم الثلاثه. جت عليهم الثلاثه. جامده دي يا بكا، جامده قوي. ممكن تضيفني براول؟ ابعت يا اسطى هو اسمه ايه؟ ابعت اللي هو هيكسبوا. تخيل، انا مش عارف ازاي. انا ما اعرفش ازاي. لسه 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 لسه. سوبر سوبر 2% يا جدعان. 2% 2%. احا احا. لا اقسم بالله احا. لا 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 احا حرام. العيال برضو انا اسف، ناونز عملوا شغل المفروض يكسبوا يعني بعد التعب اللي هم عملوه ده. شايفين يا جدعان قوة اللاست بيك؟ ايكيوس زفت. تسلم يا اسطى، تسلم مستر حمزة. ماشي يا عم، ماشي يا عم. ناونز خرا. لا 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 لا، ناونز مش خرا. لا لا مش خرا، ما تقللش من ناونز بجد. هم اتغفلوا في اللاست بيك، اتغفلوا جامد قوي يا جدعان في اللاست بيك. انا خسرت ده، انا ده اول بريدكشن اخسره في البطوله، بس صدقني اللاست بيك دي كانت بنت وسخه يعني. حرام حرام. الناونز عمكم. ايوه سمسم انت لسه في الصبح. ناونز عم احمد فج. فين احمد الفاتح؟ فين احمد الفاتح يا جدعان؟ حد يشيل زيتا من البطوله، خرجوا المنافسه. لا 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 لا، يعني انت كنت عايزهم يمشوا. طب بقول لكم ايه، الماتش الجاي استنى مين البطل؟ انا اختار طبعا مين اللي كان بيلعب. والله ما خدت بالي. حط جيرو.
ايه ده كله مياو؟ اقسم. طب احكي لكم على موقف حصل مع مياو ده. مياو ده والله العظيم في مره من المرات. اوكي انا خسرت مش معقوله 3-0 يعني. المهم بقول لكم الواد ناروتو الصغير بتاعنا مره كان بيلعب مع مياو في الباور ليج. الاتنين يا اسطى قعدوا يعملوا ديسلايك على بعض وناروتو يقول كان معانا في الكل ساعتها مين النوب ده ومياو يضرب ناروتو فاهم يعني حرفيا كانت خناقه. فانا بقى عايز اقول لناروتو انت راجل حقير لان النوب ده واقف في بطوله العالم اهو وانت قاعد في بيت في المنصوره. I mean, light years past what Nouns were able to bring in. Nouns, I like the brawlers, but at the end of the day, the Rosa sneaky 6-pick made a difference. You know, they had good matchups. تسلم يا عم على الوان جيفت. مين اللي خدها بقى؟ كلانسيز عمر. يا جدعان هو الموضوع ده بالحظ كده؟ انت بتاخد اي حد طلع؟ انا توقعت ازاي تعاش ناونز هتكسب. ما دي المشكله بقى يعني دي احنا كده وقعنا في فخ. يعني دلوقتي احنا هنقع في فخ كبير قوي يا جدعان. ناونز هتلاعب ستامينا تيم ار ان ذا وورلد كام بين 4 لا 5 زيتا ريبلاي فود اس كي نافي 5 ولا 6 12 هو 5 6 ايه مفيش 6 اصلا. في ناس عامله 12 في ناس مياو مبروك يعني. في ناس عامله 12 انتوا متخيلين؟ ايكيوس وزع 5 ليتس جو يا اسطى. وانت ايكيوس وماسك الموبايل من ماشي يا عم. الف شكر على ال5 جيفت للشباب. مين بقى خدهم؟ بافلي ليز اكس دي زياد مين تاني حبيبي يا عم ايكيوس يا ابن اللعيبه ايكيوس الانيميشن فجر. لا ده بص يا عم في يا اسطى في كمان لو عملت دونيشن مش ممبرشيب. استنى لحظه الاكل جه. اوف تسلمي والله العظيم. ماشي يا ست تسلمي. انا هدوق اهو. فين الباري؟ STMN Esports versus Nouns rehashing a rivalry that was built up over that North America South America play. تعالوا يا جدعان تعالوا. That one's going to be a blockbuster. ايكيوس بيوزع ليتس جو ايكيوس العم ايكيوس يابا. احلى تحيه للايكيوس. حاول الصوت. نروح لاصدقائنا بقى وحبايبنا. معلش خلي بالكوا ممكن يحصل حاجات انتوا مش بتاع ده. They might be able to take the game over. There's something special about watching two teams that are extremely momentum driven. You know what I mean? Two teams that really rise and fall off of, you know, how the previous map's gone or how the crowd's sort of getting behind them, right? That's going to be a fun element there. It's going to be quite an element of variance, though, as we look forward towards this next match. Bobby, I think in that last match, I think that was a mistake. I think it was unbelievable. That Bell especially, the King of Fire. I mean, that was the only way, like, those constant marks. Alkeus. That's the only way they were able to deal with that. تسلم يا اسطى على $7 من $10. I'm curious to see how this one plays out, but let's not waste any time. Let's get him out on the stage. We're going to head over to Frankie. Ready to round up Group C? This is going to be an interesting one. We know Nouns have to put on performance of their lives, but they need to do it against this North American powerhouse. It's STMN! They came through the last chance qualifier
but going by their performance that kicked off today's show, they are ready to keep fighting because all that matters is the final destination of this trophy. And their opponents, all the way from Latin America. It's Now's Esports! The pressure may be on this team's shoulders, but they know they have the voices of the Brazilians on their side, fans watching around the world and here as well. ماشي يا اسطى. اكيوس تسلم يا اسطى، انت متعنا بالاغاني اللي عماله بتاع ده بالانيميشن دي. ايوه يا عم، واحد جبت. مين اللي خدها؟ مليك احمد. مبروك يا مليك. ليتس جو. انت طريق يا ابني عشان ما بشوفش قدامي. انا ممكن ابدع لكم في موضوع الانيميشن اللي بتطلع دي. صراحة صورتها ثابتة في وجه حمص. Providing they can get a set, if it comes down to that set win percentage, they're going to have that little bit of an edge. But, oh my word, I'm just blown away watching backstage the caliber, the quality of the games that we've been witnessing today. لسه متصورة قريب. كنت مع حد يعني. يلا شوية اشرح القصة. And it got us very excited to see STMN hit the stage once more. But let's be real for a moment. That was not the Nouns, that was not the level of play from Nouns that we were expecting to see. سامعين بيقولوا ايه؟ سامعين المعلمين بيقولوا ايه؟ 100%. بيقولوا ده مش الليفل بتاع ناونز، احنا متوقعين اكتر بكتير من ناونز. عشان بس تعرفوا ان الميوزك دي عليها كوبي رايت. انا اسف بس الميوزك دي عليها كوبي رايت، انا حاسس كده. انا ممكن بعد ما الستريم ده يخلص بقى اقعد اشيل بقى الاغاني ومش عارف ايه، يعني الموضوع معقد. زمانها خلصت. لسه شغاله صح؟ Here. They looked incredible. And you راحت. a great point. Last year we saw this team take the stage with OG. Sands could not be here. Someone who was really touted as a rising star in North America. And it makes sense, right? We actually haven't seen the squeak yet from Sands. That was something we kind of expected to see, brought out a fair bit here. We also saw Zar put in some very difficult lane assignments. A lot of Mr. P, or just playing like the whistleblower in some of those matchups due to providing utility to the rest of the map here. Curious to see if he still has that role here, Ark. Cordelia snapped up straight away here by now. البتاع مش عايز يطلع يا اسطى. Yeah, just to add to that as well, you know, for me, Sands is playing out of his mind for what is his first. ده ايكيوس تسلم يا اسطى على 21 ريال تركي. ما اعرفش ايه العمله دي بس قشطه يعني. في حد خد ممبرشيب. عصام مبروك يا عم. عمرو بيقول لك فين العريس؟ فين العريس؟ مش راضي يطلع. العريس يا اسطى بيطلع تقريبا لو عدى. اهو يا عم العريس جه اهو. Damage from bouncing shots makes you a pretty strong side laner too. At the Rosa to supplement the pick. Oh, that is edgy. احلى تحيه لايكوس ابن نزينه. I mean, if Nouns want to pick up something along those lines, they've already got the Cordelius. I mean, they're picking Rota into Cordelius already. They could double down and bring in a Shelly as well and just have that additional wall break advantage to be able to then choose your sides. I mean, this is a dangerous game, actually, that STMN are playing, but they do know that Nouns are that similar kind of caliber of team. They like to bring in their tanks, they like to bring in a lot of El Primo and such like that. So شويه كده وهشرح لكم قصه الصوره دي. You might snarl at that one, but don't get me wrong. Bang back in the meta and definitely causing a lot of problems. يعني في حاجات في الصورة دي. Maybe an answer to the Sandy of Zeta Division on Bounty. What is this? The Frank? It's hammer time. Aha. Oh, okay. You had better get me up to speed on this one because it's been quite some time since Frank has been flavor of the month.
فرانك كومباتهم غريبة يا جدعان والله العظيم. يا لهوي، يا رب يكسبوا، يا رب، يا رب يكسبوا، يا رب، يا رب يكسبوا، يا رب. جدعان بجد الموضوع خطير. شيلي هتلعب ضد فرانك، يا دي القرف. خلاص الماتش كده. لا لا، يا رب يكسبوا. ايه معلش، ده سنس. كلنا مصوتين الاستامينا، بس الصراحة نبدله الكومب مع الرجالة دي، مع استامينا. شيلي اصلا، انت عارف يعني ايه شيلي ضد فرانك؟ ده مصيبة. اضرب. بس خلي بالك في حاجة رخمة شوية، ان البت الشيلي لسه واخدة نيرف، مبقتش تسايكل البتاع من السوبر. حلوة الكسرة دي، هتفرق. Some serious back and forth here now as Zaar's been sitting on that right-hand side. Obviously going to be very hard to shift. As Pekka blowing open that wall here. Much of the wall. دشمل يا سانس، دشمل. بابا اللعبة، دشمل. بابا اللعبة. في كام لعيب كده اعرف ان هم ابهات اللعبة. ده بيكا نفسه بتاع هو تقريبا هو لان بيكا اللي هو ولا لا تاني معتزل. بص هم من نفس المنطقة يعني، هم الاتنين. هو بيكا بتاع بول ده من امريكا معروف تقريبا. هو لا يا اسطى، سيبك من بيكا وبيكا والكلام ده. هيكسبوا. كسبوا. انا ما اعرفش افرح ولا احزن. انا ما اعرفش احزن ولا افرح. ما فيش حد. خلينا بس نخلص الماتش ان شاء الله. الجيم ده هيكسبه. لا يا اسطى، الو لا ماشي. لا يا رجاله، الو. ايه اللي السرو ده يا جدعان؟ اصبر لسه ما خسروش. يا دين امي على الجمدان. But very quickly, Vicro slinks away. Sand's going to pop out in front of Pekka here. This is a scary prospect now as Shadow Realm drops and Sands to fall. Sandbags thrown up, and now the grasping root's going to be activated by Bobby. He's looking for Pekka, but Nouns have that right hand. كيف أقنع أهلي إن هم خسروا بالكومب ده؟ ممكن والله العظيم ممكن. معاهم كل حاجة. معاهم كل حاجة. ماشي يا ايكيوس، ماشي يا عم ايكيوس. ايكيوس مدلعنا النهارده بالجفتات، او مدلعكوا بقى انتوا. انا مدلعكوا انتوا. مين اللي خدوا لوعر؟ هو الاسم كده صح؟ لوعر؟
الناس اللي بتقول ناونز وحشين اتفرج بفرانك كسبوا، انت متخيل ضدهم شيلي. بتقول لي استامينا اللي وحشين يا ابني، استامينا وحشين ازاي يا ابني؟ استامينا لسه كسبان زيتا، انت فاهم؟ اللعبه لعبه صح وكومبات. انا الصراحه كنت هقول لك، بيقول لك قلت لك فرانك اصلا مهم. كنت هقول لك مفيش حد خد النهارده وامبارح الكلب الا لما خسر، محدش ياخد 200 الكلب. دي نصيحه لابد من ارسالها للاناليست بتاع الفريق. فهمتوا؟ كلب اتلعب امبارح خسروا بيه، كلب اتلعب النهارده استمر لعب بيه برضه اول ماتش وخسروا. كلب ضعيف قوي يا اسطى، ايه ده؟ بص سانس جايب 10 400 وحاجه دامج، اكتر من كده وش اسوي، بس الكلب هيعمل ايه؟ الكلب هيعمل ايه قدام فرانك مثلا؟ عجبني ان في امهات في يعني امهات في الموضوع، يعني فاهمني؟ امهات جايه تتفرج على لعبه براول عادي يعني. لا دول مش عارف. لا دي صعبة أوي إن احنا نعرف. عشوائي بقى. صح أوجست نايس. That's kind of the reality that we're in at the moment. But certainly for Nows, you know, bringing in a couple of tanks wouldn't go amiss for me. Primo is very much up there in terms of ايكوس بيسيح. Buster for sure as well, which is not banned in this instance. ايكوس دلوقتي قاعد بيجيله هارت اتاك من اللي ايكوس ساكس عمله. This is fascinating. When you have teams that have the same bands, it opens much more of the roster up. But the Lou, he gets slapped right on up by Sands. Sitting at breakfast with Corey from عظيم قوي لو هنا. I was discussing the hotel. Why did he on band? البت الميزي. عندك سكويك برضو. عندك جيل، عندك روزا. روزا باين أحسن. عندك باستر برضو. نيتا. ساندي. استوى عشان ميزي. استوى بيبقى حلو قوي قدام ميزي. ممكن ياخدوا جيل. نيتا برضه ممكن تبقى حلوة. كرو لو شفتوا ماتش امبارح، كرو اللي لعب بي MMA كان حلو قوي. MMA لعب امبارح كرو، لعب هو وحش بس البطل كان حلو اللي كان بيلعب بيه لو كرو. Exactly that. I think the stand is probably my favorite pick. Actually, the Crow, it's pretty solid. It's pretty decent. Again, that slowing toxin, like you already mentioned, is really the key there. But much CC on this STMN drafts. ايكوس جامد يا عم، جامد يا عم. مبروك يا سايلنس. بص ولا سايلنس بس. كرو ميت يا اسطى. انا معاك، كرو ده بيموت بسهولة. بس والله MMA يعني كانت في حاجات حلوه عملها امبارح دي. انا خايف شويه على استامنا بس ربنا يستر. استنى ده سانس اللي بيلعب
بساندي. ده انتوا هتشوفوا اعظم ساندي في حياتكم. هتشوفوا اعظم ساندي في حياتكم، اصبر بس. اتفضل. ما بيهزرش ده. شايف الدماغ حتى البتاع عشان يمنعهم. لعيبه يا باشا. Of that Sandy stun into shot. They were not ready for it though. Firecrow blown to smithereens here as Pekka wants. دي سهلة أوي. سهلة أوي. These two teams no respect. ودي يا معلم. لا بلاش يا عم نقول دي. يعني فيش. ملك الساندي. ملك الساندي. فاتح زي ما يلا. يا اسطى انتوا عارفين انا باكل ايه؟ انتوا مش عارفين صح؟ اقول لكم بس ما حدش يتريق. جول دي جول جي جي اساطير. اقول لكم انا باكل ايه بس اللي هيصيح هنفخه. انا باكل طعميه. هي مش طعميه يا اسطى، طعميه باينه. طعميه وبدنجان. عشان بقى اللي يقعد يقول لي طعميه يا طعميه يا طعميه يا طعميه يا طعميه. طعمه بحمص لا. ماشي يا مكنتين انت طعميه زيي. السكه حلوه قوي في الجيم ده من بس انا بقول لك انا شفت في مره الواد سانس في اللاستيك تشانس لعب ساندي ابدع يا جدعان. كفايه كده. احنا كبسه يا عم. الكبسه جامده برضو يعني فاهم اللي يقول لك كبسه مش حاجه كده. الكبسه جامده. انتوا بتقولوا ايه؟ جول جول. ودي كده بالعافيه. الله يعافيك يا اسطى الله يعافيك. يا المنسف. قشطة شغال. حلوة. ده شمال. ده جول دي. لا غلط معاك سلو. جول. مايك سيء. ده واخدينه راست بيك على فكرة. جول عاش. احنا بص ايه ده يا عم؟ احنا منسف. ساندي سانس لعيب في كوردي كمان. انا بشرب شاي دلوقتي برضو في مج كبير زي بتاع امبارح. بس ده بقى ايه؟ ده مش مج عادي. ده مج عارف انت لما الوالده بتيجي تتجوز بيبقى في حاجه اسمها اللي هي الضلفه اللي بتعمل فيها الكوبايات الخاصه بتاعتها دي. النيش ده انا جايبه من جهاز من النيش بتاع والدتي اللي هو اصلا من 25 سنه ولا حاجه. الماب الجاي جواهر. ممكن يخسروا ستامنا عشان ستامنا بتبقاش حلوه قوي في الجواهر. It was actually a disgusting composition picked up here by STM and they got everything they could have needed. We know that Buster is so powerful. دولمة عمك. ايه بقى الدولمة دي؟ يا عم يوسف خلاص استمنت تأهلت.
لان لو حتى خسروا مفيش جيم زياده يكسر التعادل، لان زيتا استمنع عدد فوزات المبات اكثر من ناونز، لان ناونز ما عرفت تجيب واحد على زيتا. جدعان يوسف ده اللي كان معايا في فيديو ال 35، فتحيه ليه وتقدير. تاني حاجه انا ما كنتش عارف كده، انا كنت عمال برضو افكر في موضوع ايه مين تأهل الفكرة نافي اتأهلت وبعدين طلعت امبارح. يعني هما دلوقتي بيحسبوها بستايل عدد الجولات المكسب. طب ده معناه ايه بقى؟ الناونز كده خلاص هتطلع؟ طيب خلاص استمنى اتأهلت، دي خلاص كده اتأهلت لأنهم كسبوا 3 ودي كده 2 هنا ولا كام؟ حتى خسروا مفيش جيم تمام يكسر تمام. بصوا هو النظام معقد شوية اللي هم عاملينه، بس أكيد أحسن من ايه موضوع كسر التعادل. يعني لو قلنا استمنى خسرت يبقى كده كل اللي في الفريق كل الجروب خسر مرة وكسب مرة، فيبقى في تعقيد أكتر، فهو كويس إن هم عاملينها كده. كان في هدية هنا راحت فين؟ لولا لولا ابدعت امبارح، ابدعت. اللي هيكسب هنا هيتأهل. زيتا كسبت 5، استمنى كسبت 4، وناونز اعلى شيء 3. زيتا كسبت 5 2 ومن شويه 3 يبقى كده 5، واستمنى كسبت 1 هنا و3 في الاول يبقى 4 وناونز 3. احيه يعني الماتش ده لو استمنى كسبت كده خلاص كده اتأهلت هي وزيتا. لا يا عم استنى بس ازاي؟ ما ناونز كده لو ممكن تكسب الرابع والخامس يبقى كده ال3 كلهم 5 ولا ايه؟ جبت 2000 عاش يا عم. الظلم عراقي. بس انا كده اما سيرش اشوف شكلها عامل ازاي. لا ما هو انا لو شفت لو ناونز كسبت تبقى لا يا جدعان بالراحه بس. لو ناونز كسبت تبقى هي كسبت اللي كسب زيتا، فهي هتتأهل. الله يا ربي. ناونز ما جابت ست 1 ضد زيتا. زار يحتاج يلعب بشخصيه تحتاج سكيلز. ممكن بوبي اللي يلعب بيها. بوبي مره لعب بيها كان حلو قوي. بعد بقى ما نخلص الاكل حاسس ان احنا بناكل لحمه يعني. سانس مات. حلوة دي. حلوة دي يا بوبي. ساعد. لا عايش. اقفل. لحظة بس، هو ليه واخدين بوقحة؟ ايه ده؟ وده ما بيتلعبش. يا نهار اسود، ده بوت دشمل. ده بوبي دشمل البو. الماتش خلص خلاص. الماتش. We do see STMN give up a lot of map control through individuals, kind of feeding there. Bizarre obviously extremely healthy, able to play back. Still a nice 8 gems here. Sands has to use help from beyond to try and close the gap on Firecrow, and still could be scary. Definitely dodges away from the حلوة دي من That's a سانس. nice look, but still gets caught halfway through. Otis is oppressive on the بس مات ده عليه كل حاجة. Trying to send it there from Motive on Zar, but Motive is very, very low. He can't continue to contest this mid too much unless STMN can start to push this forwards. His mind's now further placed deeper there by Pecker on the right-hand side. And
يا لهوي الماتش بقى صعب قوي. ايوه قلت له فاير كرو وحش. جدعان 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 بسرعه جدعان، الواد عمال يدوج يا جدعان الواد. بس عاش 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 يلا يا زاري، انا عملت اللي عليك وزياده. ودي عادي عادي لسه فيها لسه فيها لسه فيها. يا دين امي لا راح الماتش يا اسطى. بسك متاخر مره. طيب هرستر هرستر مش متاخر اهو يا عم. 1-1 صفر اهو. But as soon as they lost that control, that's when Nouns really started to pick up the pace, make up that lost time, get those mines on the both side placed in a bit of a deeper position, and getting out that spawn, it's very difficult to do. Talk about the elephant. لا يا عم مش متأخر اهو. Do we need to swap Sands out of that side lane against the Otis? It wouldn't be a bad shout, to be honest. مشكلة بوبي عمل اللي عليه والزيادة ضد البو. يا دي البيض حلوة ايه دي زارا. يا نهار اسود على الدوج، يا نهار ابيض على القواقع المدمرة. حلوة دي يلا. علم علم علم. ماشي كويس والله. الواد زرزور مبدع. ودي هتيجي ها. يا دي المصيبة. اقتل اقتل. لا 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 اقتل. ها ده 40. ايوه بيدونج بيدونج بالايجو. ودي ودي يا بطل. انتهت 1-1. تعالى بقى. نايس الجيم ده. زار ابدع. زهار يا اسطى الواد رمى رمى الايجو. تعالوا لي انا هدوج بالايجو. يا نهار ابيض جامد جامد. معرفش ممكن يبدلوا ولا ايه. ممكن يبدلوا مع ان على فكرة تارا بتعاني قدام اوتس جدا يا اسطى. ايوه يا ايكيوس. ايوه يا عم ايكيوس. ولا كان مش بالزرمية الكشري ومكانتين عمك ولا لا. زهار عمل فات. عايزين نركز عشان الماتش ده مهم قوي. حلوه دي يا بوبي. قلت لك بص الاوتس ضغط قوي على لا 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 هيموت. يا سانس. ماشي ماشي. ضيعها ومعاه شده. لا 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 يا ربي. يا دين امي مات. يا رب. يا لهوي سانس خرج من اللعبة الجيم ده. اختفى يا اسطى اختفى بجد. ايه ده اختفى الواد سانس. حرام حرام حرام. ده كده في مصيبة يا يوسف يا اسطى. يا ايكيوس قول والله يا معاك. قلت حاجة فوق.
يا ايكيوس مباراة مباعة يا حاويس. شوف الناونز يحبون زيتا. اذا فان از ناونز معنى كلام زيتا وناونز يتأهلوا. لا يا عم ازاي الكلام ده؟ لا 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 يا يوسف لو انت موجود قول لي ايه اللي ممكن يحصل لو الماتش الجاي ناونز كسبت. الرعب ده يا عم. مين اقوى ساندي ولا كرو على حسب المال؟ بابرز مين بابرز ده؟ تسلم يا اسطى ايكيوس. زفت ايكيوس سك على الوان بتاع ده عبده. كريم شميس بالنضاره. مين اقوى ساندي ولا كرو؟ انا قلت لك ده انا بس عشان بدات اخاف. بقول لك ايه، اطلع اعمل لي كوبايه شاي تاني. قول لاختك تعمل لي كوبايه شاي. اقفل الباب بسرعه انا مستني. ها هديك 2 جنيه. حاطين بخاخات زيتا في الماب وزيتا فازت 3-0 كيف، والحين استمنا قاعدين يعانون من التيم زي الفاشن. لا يا اسطى مش عايز ايه؟ لا يا احمد مش هينفع. اعملوا 2 ايه؟ مش دلوقتي بقى بالليل يا ايكيوس. يا اسطى يا اسطى في ايه؟ والله معاك. قول الحاجه. عايز بدنا شويه حماس والله يا عقاب. انا بموت. استامنا ممكن يخسروا يعني، ممكن يطلعوا من ال. سيبها حطها جوه. لولا هديك 2 جنيه يا عم. ده اخويا الصغير فاهم كده يعني. هل فيزيك احسن من لاعبين البطولات؟ لا لا. يا مؤسس ايكيوس بعت لك الاي دي بتاعه فوق عشان تضيف. فين؟ انا خدته سكرين اهو. انا خدته سكرين. ده انا خايف استنى لو خسرت تبقى يعني هتبقى بلوى. استامنا بره. لا يا جدعان اهدوا بس. ايه ده؟ بوبي يودع البطولة اذا خسروا. So he can still be a factor. Shooting Star has these powerful diagonals, which is where the sharpshooters tend to thrive. That's part of the reason why we see the Piper take it away. I love the Mortis respect band, by the way. That is absolutely classic. فيزيك اسد دم فاتح ارنب ضد ما كنت. يا كورهي للماب.